tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va voir dans cette vidéo l'ensemble des modifications qui se font lorsqu'on passe du discours direct au discours indirect. Bon, allons-y. Alors, إذا أول حاجة خصنا نتعرفوا هما شنو هما les verbes introducteurs. كنسميهم les verbes introducteurs ou verbes de parole. Exemple, dire, annoncer, interroger, demander, déclarer, ainsi de suite. دابا غنشوفوا ملي كيكون عندنا لو فيرب انتروديكتور كيكون عندنا في لو بريزون اشنو تيوقع. اذا مثال ناخذ اكزامبل 1 هبه انونس جو بارتيري دومان. اذا كيسكو فو روماركي هنايا كو لو فيرب دو بارول اي او بريزون. ملي كيكون قلنا لو فيرب دو بارول هنا او بريزون ولا او فيتور ما كيوقع حتى شي شونجمون هنايا في الفيرب اللي كيكون اونتر غيومي يعني فيرب داكسيون. دونك غنقولوا هبه انونس qu'il partira demain. إذا شنو لي ترانسفورماسيون اللي وقعت هي هاد لي دو بوين غيومي تحولات الكو جو تحولات ال لانها هبه وبارتيغي ولات بارتيغا. اذا هنايا غير الكونجيغازون كيتبدل غير على حسب لو برونون بيرسونيل. دومان بقات هي ناخذ ان اوتر اكزامبل. لو بروفيسور دوموند اسكو vous avez fini le travail. اذا نفس الشيء هنا لو فيرب انتروديكتور عندنا او بريزون. اذا كنحطو كما هو هنايا كنديرو كوبي كولي كنقولوا لو بروفيسور دوموند. ملي كتكون عندنا هنا اسكو كنحيدو لي غيمي بلاص اسكو كتولي سي فو كتولي نو وكنقولوا نو زافون فيني لو طرافاي. اكزامبل 3 ما مير مو دوموند كو فيتو. اذا لاحظوا هنايا ان لو فيرب انتروديكتور عندنا او بريزون. اذا لا ميم شوز هاد الجمله كنحطها ديال ما مير مو دوموند ما كنبدل فيها والو. كو كتولي سو كو تي كتولي جو وكنقولوا ما مير مو دوموند سو كو جو في. اوتر اكزامبل لو بروفيسور نو دوموند avez-vous fini vos devoirs. اذا كما كنقول هنا لو فيرب انتروديكتور اي او بريزون. اذا هنا كنحطو كما هو وهذا الفيرب هذا اللي كيكون اونتر غيومي ما كيوقع عليه حتى شي تغيير. اذا avez-vous كتولي سي nous avons fini فو كتولي نو devoir. إذا كتولي لو بروفيسور نو دوموند سي nous avons fini nos devoirs. Autre exemple, le professeur nous demande pourquoi parlez-vous en classe. إذا لا ميم شوز هنايا أول حاجة كنشوف لو فيرب انتروديكتور أفاش مصرف. إذا مصرف ليا في البريزون هنا ولا مصرف ليا الفيتور. إذا هنا ما كتكون حتى شي شونجمون ما كيوقع حتى شي تغيير هنايا في لو فيرب. هنايا الا كان بريزون كيبقى بريزون كان فيتور كيبقى فيتور كما كان هنا كيتحط هنايا. اذا كيوقعوا غير تغييرات بسيطه. اذا كنقول لو بروفيسور نو دوموند. اذا بوركوا كتبقى بوركوا ما كتبدلش. ملي كتكون عندنا هنا بوركوا كتبقى بوركوا. بارلي فو كتولي نو بارلون اون كلاس. لا مير سيكسكلام كيل بو ليفر. اذا ملي كتكون هنا عندنا لا فراز اكسكلاماتيف كتكون كيل ولا كوم ولا شي حاجه ما كتبدلش كتبقى هي كنحيد تو سامبلومون كنحيد غير لي غيومي مادام ان هاد لو فيرب انتروديكتور او بريزون. اذا هنايا ما كتكون حتى شي جونجمون. اذا كنقول لا مير سيكسكلام كيل بو ليفر. فوالا لا مير موردون رونج تي زافير. اذا هنايا شنو كتلاحظوا هنا لو فيرب انتروديكتور او بريزون. اذا ملي كيكون هاد لو فيرب هنايا في لامبيراتيف كيولي دو بلس انفينيتيف دي فيرب. الفيرب كيرجع للاصل ديالو وكنقول لا مير موردون. اذا هاد الجمله هاد لا فراز هنايا حطيتها كما هي وبلاص اورانج كتولي دو رونجي. ملي كيكون لامبيراتيف كتولي دو بلس سون انفينيتيف تي كتولي مي وكنحط مي زافير وكنقول لا مير موردون دو رونجي مي زافير. دابا غادي نشوفوا ملي كيكون لو فيرب انتروديكتور او باسي. شنو كنقصدوا بلو باسي؟ يعني اما باسي كومبوزي ولا باسي سامبل ولا امبارفي. اذا البروميير كا ملي كيكون عندنا لو فيرب اللي كيكون اونتر غيومي او بريزون كيولي في لامبارفي. اذا هنايا المثال الاول صوفيا ا دي جو في ا ليكول اaujourd'hui. اذا هنايا اول حاجه كنشوف هنايا ديما كنشوف لو فيرب انتروديكتور فاش مصرف. اذا مصرف لو باسي كومبوزي اذا اوتوماتيكمون هنا غادي يكون تغيير. اذا هنا عندنا بريزون غتولي امبارفي وغنقول صوفيا
a dit هذه كنحطها كيما هي دائما. هنا عندنا لي غيومي و دو بوين كتولي كال، وهنا ال بلاصه جو ولات ال لانها صوفيا. في لو فيرب aller في l'imparfait هي aller كتولي aller à l'école aujourd'hui ولات سو جور لا. دوزيام كا الباسي كومبوزي كيولي بلوس كوم بارفي. اذا اول حاجه كنشوف لو فيرب انترودكتور فاش مصرف. ها هو مصرف لامبارفي كنقولوا علي ديزي مصرف لامبارفي. جو سوي اونتري ا لا ميزون. اذا هنايا جو سوي اونتري سي لو فيرب اونتري او باسي كومبوزي. اذا مصرف الباسي كومبوزي اوتوماتيكمون غادي يولي هنايا بلوس كو بارفي. وغنقولوا علي ديزي. اذا هذه كنحطوها كما هي بلاص لي غيومي كندير كي هنايا حيت جو il حيت عالي. je suis entrée ولات في plus que parfait était entrée à la maison hier ولات la veille. troisième cas l'imparfait كيولي imparfait كيبقى imparfait. il déclara. اذا le verbe introducteur مصرف le passé simple. اذا هنايا غيكون changement هنايا. اذا j'étais en colère hier. اذا هذا مصرف l'imparfait. اذا غيبقى في l'imparfait وكنقولوا il déclara qu'elle était en colère la veille. اذا هاد دو بوين ولات كي، وهنايا حيت هنايا جو ولات il، وهنايا il حيت هي masculin il était en colère hier ولات la veille. quatrième cas futur simple كيولي conditionnel présent. كنقول ma mère me demanda. اذا اول حاجه كنقول كنشوف لو فيرب انترودكتور فاش مصرف لو باسي. اين باسي هنا سي لو باسي سامبل. اذا هنا غيوقع ان شونجمون غيوقع تغيير. que feras-tu demain؟ ma mère me demande. اذا هنايا que كتولي ce que je. هنا futur غيولي عندي conditionnel ce que je ferai demain غتولي le lendemain. وحنا كنعرفوا الفيتور كياخذ الراديكال ديال الفيتور وكياخذ لي تيرمينيزون ديال l'imparfait. cinquième cas impératif présent كيولي de plus infinitif. exemple le professeur a dit reste calme. اذا هنايا اول حاجه كنشوف هنا لو فيرب انترودكتور او باسي كومبوزي. اذا هنا غادي يكون ان شونجمون. دونك لو بروفيسور ا دي دو ريستي. ديما قلنا فين ما تيكون عندنا لامبيراتيف كنديرو دو بلس لانفينيتيف دي فيرب. دو ريستي كالم. سيزيام كا عندنا لو باسي سامبل كيولي بلوس كو بارفي او باسي سامبل. تشيا لو شوا كنقولوا لو بروفيسور نو دوموندا. اذا لو فيرب انترودكتور هنا مصرف عندنا في لو باسي سامبل. Pourquoi vous parlez en classe؟ إذا غنقول le professeur nous demanda. هاد لا فراز هادي حطيتها كيما هي. pourquoi قلت لكم كتبقى هي pourquoi ما كتبدلش. كنحيد غير لي غيومي. vous كتولي نو. parler تبقى ولات بقات parlam. ولا كنديرو او avion parlé. ولا كديري plus que parfait. عندك حق ديري passé simple او plus que parfait. دابا غنشوفوا بحال غندير لكم ريزومي لهادشي اللي قلنا. اذا لو بريزون في الديسكور ديريكت في ديسكور انديريكت كيولي امبارفي. لو باسي كومبوزي كيولي بلوس كو بارفي. لامبارفي كيبقى امبارفي. فيتور سامبل كيولي كونديسيونيل. امبيراتيف بريزون كيولي انفينيتيف. باسي سامبل كيولي بلوس كو بارفي او باسي سامبل. اسكو كتولي سي. كيسكو كتولي سكو. كيسكي ce qui. pourquoi كتولي pourquoi. هاد كال كي ريست انفاريابل ما كيتبدلوش. هادو ملي كيكونوا ولا كوم كيبقاو هما ما كيتبدلوش. او حتى هي ما كتبدلش كتبقى او. لا فراز ديكلاراتيف ملي كتكون عندنا لا فراز ديكلاراتيف كنديرو كو بلاصه لي غيومي. ما تا كتولي سا. مون طون سون. ميتي سي. نوفو leur avec s. notre votre l'heure. Aujourd'hui, le jour même. La semaine prochaine, la semaine suivante. En ce moment, au moment même. Maintenant, à ce moment. La semaine dernière, la semaine passée. Hier, la veille. Dans une semaine plus tard. Avant-hier, l'avant-veille. Il y a une semaine auparavant. Demain, le lendemain. Ici, là, à cet endroit ici, à cet endroit là, après-demain, le surlendemain. Je كتولي il ولا elle على حسب. tu كتولي je. nous on كتولي il ولا elle.
فو كتولي نو. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، ولا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في درس جديد إن شاء الله.